الله وبركاته. اليوم نكملوا ال cours ديال l'intégrale على موقع www.exomaroc.com. اليوم نشوف واحد petit exemple نطبقوا فيه ال méthode ديال intégrale par parties. كما كنشوفوا هاد l'intégrale كيتكون من deux fonctions. هاد ال fonction الاولى عبارة على arc tangente، وال fonction الجوجه عبارة على 3 x au carré هي polynôme. صافي، alors نحاولوا اننا نشوفوا شكون اللي نختاروه f وشكون اللي نختاروه g prime. قلنا الحصة الفايته شكون اللي نختاروه f، كنعتمدوا على كلمة البيس. صافي، كنعتمدوا على كلمة البيس. صافي، alors كما كنشوفوا ان arc tangente كيتكون من كلمة a. عندك polynôme، يعني هنايا شكون اللي سبق arc tangente، يعني arc tangente هو اللي نختاروه f. C'est simple. صافي، alors غنختارو، لقينا دابا، عرفنا دابا شكون هو ال fonction اللي غنختاروه f وشكون هو ال fonction اللي غنختاروه g. عندنا f كيساوي لنا arc tangente x، و f prime كيساوي لنا الاشتراك ديال arc tangente. Arc tangente راه c'est simple، واحد على واحد plus x au carré. هادشي راه قريناه في ال analyse، خاص تكون حافظو ضابط المسائل ديالك. Alors عندنا g prime، شكون اللي اختاريناه g prime؟ هو 3 x au carré. Alors الدالة الاصلية ديال 3 x au carré، c'est simple، égale x اس 3، لان الا درنا الاشتقاق ل x اس 3، شحال هو الاشتقاق ديال x اس 3؟ هو جوج x au carré. هي هذه، هي عفوا 3، لان 3 نزل هنايا ونقصو واحد هنا تعطيك 3 x au carré. صافي، دابا نطبقو اللعيبة ديالنا، نضربو هذا في هذا، يعني x اس 3 فاش في arc tangente x ناقص ال intégrale ديال هذا في هذا ديال x اس 3 على واحد plus x au carré d de x. C'est simple. صافي، يعني ان هذه صافي نمحيوها، مبقيناش محتاجينها. صافي، انا صافي بقينا نخدمو المعادلة ديالنا، هادي ساليناها. دابا المشكلة عندنا في ال intégrale ديال هاد ال partie هادي، كي نديرو ال intégrale ديالها؟ ال intégrale ديال هادي كما كنشوفوا ان هادي عبارة على هنا au carré x au carré، هادي عبارة على rationnel، polynôme تحت ال polynôme. حيت يكون عندك ديما fonction rationnelle، اول حاجة كنشوفوا اشنو كتقارن le degré، plusieurs degrés، كتشوف فين كاين. كنشوفوا الاس الكبير اللي عندنا هنا. عندنا هنايا 3 وعندنا هنا 2، يعني الفوق هو اللي اكبر اس، يعني كنديروا القسمة الاقليديه. ديما الا كان الاس الفوق كبير كدير toujours القسمة الاقليديه. صافي، هذه ديما كتخدمها، الا ما درتش قسمه اقليديه impossible يخدم ال intégrale ديالك، راه ما يخرجش. صافي، alors ديما القسمة الاقليديه x au carré، x اس 3، وهنايا x au carré زائد واحد. حنا بغينا x اس 3، فاش نضربو هنا x، x في x au carré تعطينا x اس 3، x في هذا زائد x. Alors نديرو ناقص x اس 3 ناقص x تعطينا صفر، هنايا راه زائد صفر زائد صفر. صافي، صفر ناقص x هي ناقص x تعطينا هنايا. Alors غتولي لنا x اس 3 على واحد زائد x au carré كتساوي. Alors x اس 3 شحال كتساوي هادي؟ هادي شحال كتساوي؟ كتساوي هادي في هادي زائد هادي. هادشي راه ساهل ديال القسمه، يعني x au carré زائد واحد فاش في x زائد هادي زائد هادي، يعني زائد ناقص x هي ناقص x. صافي، على كلشي على واحد زائد x au carré، حتى هنا نيت على واحد زائد x au carré. صافي، غنقدرو نختزلو هنايا بعد حيت عندنا الضرب، يعني تولي معادلة x ناقص x على واحد plus x au carré. C'est bien، يعني ان هذا شوف هذيك حولنا تبسطات ولات بسيطة. Alors نمحيو هكا. ديما الا كانت fonction rationnelle، شكون هي fonction rationnelle؟ Polynôme على polynôme. الا كان polynôme على polynôme كنشوفو le degré، شفنا ال degré الفوق كبير، ديما قسمه الاقليديه. يعني هذه تساوي لنا x اس 3 arc tangente x ناقص intégrale ديال x، ياك intégrale ديال x ناقص، نعوضو هنايا x على. واحد زائد x au carré، صافي، على d de x. صافي، نقدروا هنا نشتتو ليه. عندنا الناقص هنا، نقدروا نديرو d de x هكا ناقص l'intégrale هكا ديال d de x. صافي، نشتتو ليه. عندنا هنايا الناقص، ما عندناش الضرب. الا كان عندنا الضرب ولا المقسومه، من المحرمات اننا نجزئوهم. اما بالنسبة للزائد والناقص نقدروا نفرقوهم، intégrale ديال هذا، intégrale ديال هذا. شحال كتساوي لنا هنايا؟ x اس 3 arc tangente x ناقص l'intégrale ديال x. شكون هو الدالة الاصلية ديال x؟ x au carré على جوج، c'est simple، x au carré على جوج، c'est bien. ناقص، بقى لنا دابا l'intégrale ديال هذا. دابا كنشوفوا هذه fonction rationnelle، كنشوفوا ال degré ديال الفوق صغير على ال degré ديال، يعني الناقص ما صالحاش. دابا نشوفوا la méthode الجوجه. دابا اشنو كنديروا؟ كنشوفوا دوك الدول الاصلية اللي كنحتاجو. صافي، الدول الاصلية نخدموها هنايا. كنشوفوا الاشتياق ديال التحت. الاشتياق ديال التحت شحال هو؟ واحد، صفر. الاشتياق ديال x au carré هو جوج x. واش يقدر يكون الاشتياق ديال تحت الفوق؟ يقدر يكون الا زدنا جوج هنايا. صافي، الا ضفنا جوج هنايا fois deux، صافي، نقدروا نحصلوا عليها. والا ضربنا هنا الفوق جوج، خاصنا نضربو حتى في التحت جوج، يعني غنخرجو هنا نضربو في التحت على واحد على جوج. دابا المعادلة ما تاثرش، لان نقدروا نختزلوه بجوج وتبقى المعادلة كما هي، c'est bien. يعني تعطينا ناقص واحد على جوج. شحال هو الدالة الاصلية ديال هذا؟ c'est simple. اش عندنا؟ ln f. الاشتياق ديال ln f شحال كيساوي؟ f prime على f، ياك؟ الاشتياق ديال f على f prime، يعني ان l'intégrale ديال هذا كيساوي هذا، العكس ديال الاشتقاق. صافي، يعني intégrale، حنا راه عندنا l'intégrale ديال هذا، يعني كيساوي هذا، يعني intégrale ديال هذا كيساوي ln ديال f. f شكون هو عندنا هنايا؟ هو التحتاني، هو واحد زائد x au carré plus constante، ما نساوهاش. احنا خدمنا التمرين بسيط، c'est simple، خاصك غير تكون ذكي شوية وتعرف شنو تخدم في هذا بحال هادي. c'est simple، كنشوف واش الاشتياق ديال تحت يقدروا يكون الفوق، donc قدرنا يقدر يكون، يعني نطبقوا العلاقة ديال ln. Alors احنا حصلنا على l'intégrale ديال هذا، c'est simple. نشوفوا شي exemple اخر. Alors شوفوا شي exemple اخر بلا لا. Alors نشوفوا الا قالك حسب intégrale ديال arc tangente، arc sinus، arc كذا. راه possible انك تحسب الدالة الاصلية ديال arc sinus و arc tangente و arc cosinus. نحاولوا اننا نحولوا هنايا، نقدروا نحسبوا واحد arc sinus، بحال arc sinus de x. واش تحفظهم كاملين؟ لا، impossible. خاصك تعرف كيفاش تحسب. خاصك اول حاجة قبل ما تحفظ الدالة الاصلية تعرف كيفاش جبدناها عاد تحفظها. Alors الدالة الاصلية ديال arc sinus ما كتحفظش، خاصك تعرف كيفاش تجبدها. Alors نقدروا نحولوها égale، نقدروا نضربوا في واحد هنايا كاع باش ما تاثرناش المعادله. ها un fois، alors يعني un واحد في arc sinus. نطبقوا العلاقة ديال arc sinus كيبدا بها، يعني directement هاد la fonction هادي غادي نختاروها f، وهاد الواحد هذا نختاروه g prime. صافي، لان هذا واحد راه polynôme و arc sinus كيبدا ب a، arc يعني a، وهذاك p و a تبقى p. Alors نديرو f، شحال كيساوي لنا f؟ Arc sinus x f prime. بالنسبة ل arc sinus، arc tangente، arc cosinus، خاصك تحفظ الاشتقاق ديالهم ضروري. Arc هنا غادي يكون الجدر لتحت، c'est simple، هادشي خاص تكون حافظو عن ظهر قلب، ماشي واحد ناقص x au carré. صافي، الاشتقاق ديال arc sinus كيساوي واحد على جذر واحد ناقص x au carré. الاشتقاق ديال arc tangente كيساوي واحد على واحد plus x au carré، ما كيكونش الجذر. صافي، بالنسبة ل g prime اللي اختارينا هي واحد. الدالة الاصلية ديال واحد شحال هي؟ X، كلشي عارف هادي، c'est simple. يعني نضربو هذا في هذا، نطبقوا العلاقة ديالنا، يعني x في arc sinus x، وهذا في هذا وهذا في هذا، ناقص intégrale ديال x، نديرو هكا x هذا في هذا على جذر واحد ناقص x au carré، c'est bien، d de x. Alors صافي، هاد la partie هادي ما محتاجينهاش، نحيوها. باش تلقى لنا البلاصة الا بغينا نديرو شي لعيبه، صافي. Alors قلنا toujours الا كان عندنا جذر كان ديما كدير الاشتقاق ديال الجذر عندك، ديما لقيتي جذر دير f. الاشتقاق ديال f شحال هو؟ الاشتقاق ديال f، الاشتقاق ديال جذر f، كنديرو الاشتقاق ديال f الفوق على جوج جذر f. كاينه ولا ما كايناش؟ صافي. يعني ان الدالة الاصلية ديال هذه كتعطينا جذر f، صافي. Alors شوف واش نقدروا نحطوها هنايا. عندنا f هي واحد ناقص x au carré، c'est bien. الجوج راه ما راه simple، الجوج راه نقدروا نزيدوه، ها هو نقدروا نزيدو جوج هنا ونزيدو الفوق جوج. الاشتقاق ديال هذا، الاشتقاق ديال هذا الداخل هذا شحال هو؟ الاشتقاق ديال واحد ناقص x au carré هي ناقص جوج x، ياك؟ هو اللي خاصو يكون الفوق. حنا ضفنا لتحت جوج، نضيفو الفوق جوج، صافي. دابا اش خاصنا هنا؟ خاصنا الناقص هنايا، يعني نضيفو الناقص هنا، c'est simple. الا ضفنا الناقص هنا تغير الاشارة هنا تولي زائد، صافي. الا كان الزائد عاوتاني كتولي ناقص، كتغير الاشاره، c'est simple. دخلنا الاشارة لداخل ولا خرجنا راه بحال بحال كما كان. Alors دابا حصلنا على هاد المعادله، ها هو الاشتقاق ديال الداخل ها هو، ياك؟ ها هي جوج. احنا حصلنا على المعادله، يعني ان هذه شحال كتساوي؟ x arc sinus x زائد l'intégrale ديال هذا شحال كيساوي؟ هو جذر زائد جذر f هي واحد ناقص x au carré plus constante. احنا خدمناها بالساهل. نقدروا نديرو changement de variable هنايا الا بغينا نطولوا علينا الحساب. تصور انك ما جاتك هذه الفكرة هذه في راسك، نقولوا حنا نفترضوا انها ما جاتش في راسك هذه الفكرة هذه ديال هذا الجذر f والاشتقاق والمسائل. نفترضوا اشنو كانت عندنا هنايا، نمحيو هذا نعاودوها هنايا باش نكتبوها هنايا x arc sinus x ناقص x arc sinus x هادي في هادي ناقص l'intégrale ديال الاشتقاق ديال هادي على هي x على جذر واحد ناقص x. c'est ياك هكا بعدا عطاتنا هي هادي. Alors دابا حنا نفترضوا اننا ما عرفناش ديك la relation، نديرو changement de variable. حيت كدير changement de variable كتشوف هاد الوسط ديال الجذر كامل حولو لواحد ال variable واحد. غنحطو on pose y égale واحد ناقص x au carré، صافي. ثاني حاجة كنديرو الاشتقاق ديال d de y. حنا ما عندناش les bornes، ما عندناش المشكل دابا في هاد ال changement. غادي يجيك ساهل. d de y، الاشتقاق ديال d de y شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الاشتقاق ديال هذا هو ناقص جوج x d de x، c'est bien. Alors دابا نحاولوا اننا هادي نحولوها لهاد ال partie هادي. عندنا x، عندنا هنايا x arc sinus x ناقص intégrale هنا d de x، صافي. عندنا هنا x، عندنا هنا الجذر هذا اش غادي يولي؟ وسط الجذر شحال غادي يولي؟ جذر اش؟ جذر y، صافي. عندنا هنا x في d de x، شحال كتساوي x في d de x؟ الا جبنا ناقص جوج لهنا تعطينا ناقص d de y على جوج، ياك؟ كتعطينا x d de x، صافي. ها هي x d de x، ها هي x d de x، غنعوضوها بهذا، يعني تعطينا هنا جوج وهنا ناقص d de y، c'est bien، صافي. دابا سهلت علينا la relation. هادي constante غتخرج، هادي constante غتخرج جوج، والناقص هادي يخرج، الا خرج الناقص هادي يولي هنا زائد واحد على جوج، صافي simple. شكون هو الدالة الأصلية ديال واحد على جذر y؟ الدالة الأصلية ديال شحال كيساوي؟ شحال كيساوي هذا؟ بعدا نحولوه باش نسهلو علينا. كيساوي واحد على y واحد على جوج كيساوي y ناقص واحد على جوج. C'est bien. دابا الدالة الأصلية ديال هذا x اس r، الدالة الأصلية ديالو شحال كتساوي؟ x r plus un على r plus un، صافي. يعني الدالة الأصلية ديال هذا. شحال كيساوي؟ هو التكامل ديال هذا شحال كيساوي؟ الدالة الأصلية ديالو هو R هو هذا ناقص 1 زائد 1، يعني كيساوي 1 على 2، يعني x 1 على 2 على 1 على 2. هنا عندنا y. صافي. شحال كتساوي هادي؟ 1 على 2 طلعت تولي 2 جذر y. صافي، يعني الدالة الأصلية ديال هادي هي 2 جذر y. Alors شي c'est simple، هادشي 2 جذر y، 2 جذر y باش ما نساوهاش. يعني الدالة الأصلية ديال هادي شحال كيساوي؟ 2 جذر y fois 2 جذر y. 2 مع 2 كتمشي، يعني كتبقى لنا x arc sinus x زائد 2 مع 2 مشات، بقات لنا جذر y. تحت ال prof هكا لا، غتجي تعوض y بالقيمة ديالها. شحال هي y؟ القيمة ديالها شحال هي؟ هي 1 ناقص x au carré plus constante ديالنا. صافي، هذا الشيء يمكن اللي لقينا في ال partie هو هذا الميس. صافي، هادشي اللي لقينا في ال partie فايته. Alors x arc sinus x زائد الجذر ديال 1 ناقص x au carré زائد constante. C'est simple. صافي، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبة لهاد l'intégrale. نتمنى انكم فهمتوا هاد ال partie مزيان، نتمنى لكم حظ موفق في الدراسة ديالكم.